يا إلهي سحقا، سأغير لك ثانية. وما الذي ستفعلينه خلال 9 ساعات؟ يا له من وقت طويل. عليك أن تبقي في المنزل. مع أنني قمت بتوقيت المنبه، تذكرت قمت بإيقافه عندما وصلتني مكالمة من المستقبل. من المستقبل؟ ماذا؟ تحدثت مع تاتسومي المستقبلية؟ وماذا قالت؟ هل عثرت على طريقة لإعادة الطفلة؟ حسناً. هل تمثل دور الكرسي هذا؟ هيا ابتعد من هنا.